السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أرفع آيات تبريكات لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز ولي عهده الأمين محمد بن سلمان، والله يجعل هايام فرح وخير وسعادة. أما الأبيات أقول: عيدي يا دارنا ورقي سنود، واسفه لي وافرحي من دون ليه، عيدي لا رحم أبو جد الشرود، عيدي يا دار بيضان الوجيه، عيدي لا رحم أبو جد الشرود، عيدي يا دار بيضان الوجيه، مسلمين وطايعين ابن سعود، ولا يزعزعنا سفيه من سفيه، في درى سلمان جعله في الوجود، كل عد لا وردنا نرتويه. مسلمين وطايعين ابن سعود، ولا يزعزعنا سفيه من سفيه، في درى سلمان جعله في الوجود، كل عد لا وردنا نرتويه. عاهل بالحزم والعزم محمود، ولا كابر شفها راحت يديه، ويا ولي العهد يا نسل الفهود، ما يروم العز غير اللي يبيه، حدد الوجهة وحنا لك جنود، دارنا بالدم والروح نحميه. يا ولي العهد يا نسل الفهود، ما يروم العز غير اللي يبيه، حدد الوجهة وحنا لك جنود، دارنا بالدم والروح نحميه. والسعوديين من دون الحدود، سيف عز تنكتب الأمجاد فيه، وكل عام يقول هاللي ما يزود، ما نهى من العز شيء ولا عليه. والسعوديين من دون الحدود، سيف عز تنكتب الأمجاد فيه، وكل عام يقول هاللي ما يزود، واحد كل عام يقول هاللي ما يزود، ما لها من العز شيء ولا عليه، ولا حنا من على عصر الجدود، كل يوم نجدد المجد النزيه. سلامتكم. صح الله لسان الشاعر سالم جديع.